أكلة شعبية ما عادش، حتى ب 2500 كي تبيعوا ساندويتش ما عادش يخلص. وفوق هذا كله هو ضرب على الخبز، ها واش نخدموا شطر النهار. البارح خبز خديته بتاع الليل، ها هذا بيت من البارح تاع 3 تاع الصباح خديته من الساعتين تاع الليل. ما خليش حسابك تصبح بلا خبز. نصبح بلا خبز، مش نخدم شطر النهار اليوم، شطر النهار ونسكر. فما بعض المخابز يخدموا كالعشوائيه والكل عليهم ضربونا، وش هذوما. ثم اللي يتصرفوا ياخذوا السميد ويعملوا في الدار، ثم اللي يطيبوا كسكسي ومكرونه، وان شاء الله نهار يتعدى. ما علموناش حتى على الاضراب نتاعهم، d'accord هما قالوا باش نضرب باش نضرب باش نعملوا اضراب باش نعملوا اضراب، وعملوا الاضراب نتاعهم. مش معقول، مش معقول. على الاقل احنا كاصحاب مطاعم يوفروا لنا سلعتنا، ان كانت بالهكا ولا بهكا. باهي انا نخدم الخبز اليابس من البارحة الاولى، تاع البارحة الاولى حتى نتاع البارح ما فماش. ولذا ذا يضر الدولة ويضر، ما راعوش حتى من صحة الدولة. حتى ياخذ صحن كسكسي ياكلوا بالخبز، حتى صحن مكرونه ياكلوا بالخبز. لذا شنو؟ والاضراب هذا باش يطول ولا نهار ويقص؟ الاضراب مفتوح بالنسبة لي. الاضراب مفتوح مش معقول هكا. على الاقل احنا كاصحاب مطاعم يوفروا لنا سلعات. ثم برشا كوش مسكرين، علاش؟ ما نعرفوش علاش. ما احنا نشوفوا لنا معنا حل، وفر لهم فرينه، وفر لهم سميد، علاش؟ ثم الحل نقعدوا نحن كيك، عندنا عيال تخدم وعندنا كذا، نعملوا حل. انا ثم بعض كوش محلولة، بعض خاطر ما تجوز تسكروا كوش كل على البلاد كاملة، بعض محلولين، ندبروا طريف منهم، نستحايلوا شوي شوي وكاو وربي يستر. ويني خبزة الزويل؟ به ما يقدرش يشد على الصف على كوشة كي من هكا اللي تبيع هي باجيت هكا ما نعرفش quelques centimètres تبيعها ب 300، والزوالي معناها اللي مستانس يمشي يشري خبزه تكفيه 3 من الناس و4 من الناس ما عادش. انت الكوشة كي من هكا اللي هي تاخذ معناها normalement تخدم بسميد spécial بفارينه spéciale، تاخذ الفارينه معناها نتاع الزوالي اللي باش يمشي يشريها من الكوشة وتخدم بها هي وتبيع كيف ما هي تحب، وباقي الشعب اللي ما يخلطش باش يشري باجيت كيما هكا ما انا ولدي ما تشبعوش الباجيت هذيك كان نشريها له قد هكا ب 300 فرنك ما تشبعوش. يلزم خبز. شكون العائلة التونسية ما تاكلش الخبز؟ من الاساسيات هذوما. ما رعاو حتى حد، لا الطبقة المهمشه اللي ما تقدرش حتى بالليل عزيز فما عباد ما تلقاش باش تشري خبزه عادية، لا الطبقة المتوسطة، لا حتى. وهكا تو تزيد شوية ما تلقاش الكسكسي، وتزيد شوية ما تلقاش المحمصه، وتزيد شوية ما تلقاش السباجيتي، وهذاك هو. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.